We all know how important English is to our career in medicine, and it's crucial for us to be comfortable at it. In your life as a future doctor or a medical student dreaming to travel abroad or continue your career in USA doing USMLE or other exams that allow you to travel abroad, you should know how important English is to your dreams. So I will take you through my journey into improving my speaking skills or speaking capabilities using italki. دي بس كانت مقدمة صغيرة كده بالانجلش تبين لك قد ايه مهم جدا ان انت تعرف تكون بتتكلم كويس، ودي حاجه انا اتسالت عنها كتير جدا في الكومنتس في القناه هنا، ويمكن تكون من اكتر الاسئله اهميه، وهي ازاي تحسن لغتك الانجليزيه. So if you are new here, my name is Dr. Malik, a final year medical student in Egypt and I am planning to continue my career in the US. موضوع اللغه بالذات بالنسبه لطالب كليه طب موضوع مهم جدا، سواء انت كنت هتحسن الانجليزي بتاعك او كنت هتتعلم لغه تانية زي الالماني. وبما ان معظمنا بيخطط للسفر وان هو ياخد شهادات من بره، فانت محتاج انك تكون متقن للغه دي، واتقان اللغه بيكون عن طريق انك تيمرج يور سيلف او تحاوط نفسك بالانفايرمنت او البيئه اللي تخليك منغمس في اللغه على قد ما تقدر. او لو حتى انت في بدايه كليه الطب خالص، فانت هتحتاج الانجليزي بتاعك يكون كويس عشان تقدر تفهم التكست بوكس او تقرا عن الطب وتتعلم من المصادر الاجنبيه، لان المصادر دي بتكون غنيه جدا بالمعلومات المفيده وبتكون يعني مور افكتيف عن المحاضرات العاديه اللي ممكن تلاقيها بالعربي. فهتفتح لك ريسورسز وهتفتح لك ابواب كتير جدا، زي انك تسمع سكتشي مثلا، لان سكتشي هو بيشرح ان انجلش 100%، فانت عشان تعرف تفهم سكتشي لازم تكون لغتك الانجليزيه كويسه. ويمكن اللي فادني انا شويه في موضوع الانجليزي اني انا من بدري وانا بحب اتفرج على افلام ومسلسلات ومنغمس في اللغه الانجليزيه، بس كانت معظم المهارات بتاعتي تنحصر في الليسننج. انا اسمع وافهم كويس جدا، لكن السبيكنج عندي كان ضعيف، وده لقله البراكتس. فالتدريب او انك تجري محادثه ما بينك وما بين شخص نيتيف سبيكر هيحسن جدا من نطقك ومن الاكسنت بتاعتك ومن فهمك الانجليزي، وهيزود من حصيله الكلمات عندك، وهيفك لك عقده السبيكنج اللي عند معظمنا تقريبا. وطبعا في اول سنين ليا في كليه الطب كان الانجليش بتاعي مش بالتطور اللي وصلت له دلوقتي. دي كانت عمليه تطوير بقالها اكتر من 5 سنين من ساعه ما نويت ان انا اطور اللغه، ومن ساعه ما برضو دخلت في سكه اليو اس مالي اللي شجعتني اكتر ان انا اطور اللغه عندي. وصدقني ما اقدرش اقول لك ايه المتعه اللي انت هتحسها وانت بتتفرج على اي فيلم او اي مسلسل اجنبي من غير ما تحتاج سبتايتل او ترجمه، زائد انك تقدر تعمل كوميونيكيشن او تعمل كونكشنز وتتعرف على ناس من جامعات بره. يعني الموضوع ده كان بالنسبه لي يعني مهم جدا، وطبعا مهم جدا ان يكون لك كونكشن ان يو اس لو انت ناوي تطلع الكتيف او ناوي تطلع اوبزرفر شيب فيما بعد. فالانجليش بتاعك لازم يكون كويس، لان انت هتتقيم برضه هناك على اساس ده. فمن هنا قررت اني استثمر في اللغه بتاعتي واخد حصص على ايتو، وهم برضه مشكورين خلوني اخد 2 فري ليسونز ترايل اقدر اجرب بيهم الاب واوريكم الاكسبيرينس بتاعت الاب، وازاي التيتشرز او المدرسين نيتيف سبيكرز بيتعاملوا مع الطلاب بتوعهم، وازاي بيساعدوهم ان هم يطوروا من لغتهم والكونفرزيشن سكيلز بتاعتهم، ازاي يتكلموا، ازاي يحسنوا الاخطاء بتاعتهم ويطوروا نفسهم في اللغه على قد ما يقدروا. طبعا الابلكيشن فيه اكتر من 150 لغه، خدكم كده لفه بسرعه في الويب سايت بتاعهم، وليهم برضو اب على اب ستور او جوجل بلاي، وده هو الويب سايت بتاعهم. طبعا تقدر تعمل ساين اب عادي جدا بالجيميل اكونت بتاعك زي اي ويب سايت تاني في الدنيا، بتعمل كونتينيو وذ جيميل وتدخل الايميل اللي انت عايز تسجل بيه على ايتوكي. انا عندي ايميل اوريدي فهعمل لوج ان. طبعا اول ما بتخش للويب سايت بتعمل تعديل للبروفايل بتاعك، تستحسن انك تحط اسمك وصوره ليك وتحط بيانات عنك على قد ما تقدر، عشان التيتشر نفسه يبقى واثق من ان انت شخص حقيقي يقدر يقبل الريكوست بتاعك للليسون اللي انت عايز تاخده. الويب سايت له مميزات كتيره جدا، خصوصا في السيرش او في ازاي تبحث عن المدرس المناسب بالنسبه لك. تقدر تحدد عن طريق الفلترز كل حاجه تقريبا انت عايزها. البرايس عندك الرينج بتاع البرايس من $4 لحد $80 للحصه. والميزه في الويب سايت هنا ان انت بتدفع بالحصه، مش سبسكريبشن ومش حاجه اللي هو انت مضطر تدفعها على طول. تقدر تحدد عدد الحصص اللي انت محتاجها مثلا وتدفعهم بس. يعني لو انت مثلا تتفق مع التيتشر على 15 حصه، فانت بتدفع حق 15 حصه بالحصه فقط، مش سبسكريبشن زي بقيه الابلكيشنز. دي تعتبر ميزه مهمه جدا للابلكيشن ده. برده بيبقى يعني في الفلترز بتاعته انت تقدر تختار مثلا تيتشرز فروم يونايتد ستيتس بس، لو انت عايز مثلا تتكلم مع حد
حد يكون امريكي الجنسيه اصلا، نيتيف سبيكر بيتكلم انجليزي نيتيفلي. برضو لو انت مثلا عايز بيتكلم مع الانجليش، بيتكلم مثلا لغه عربيه عشان تقدر تتكلم معاه مثلا في الاول لو انت بيجنر ليفل قوي. لكن انا بنصح بالابلكيشن ده للي هم المودريت ليفل، يعني يكون مستواك متوسط في الانجليش فتقدر فعلا تحسن من السبيكنج بتاعك. اما انت لو ابسوليوت بيجنر او لغتك الانجليزيه ضعيفه شويه، فانت محتاج تشتغل عليها الاول بطرق تانية غير الويب سايت ده. لكن هو الويب سايت كويس جدا. كل تيتشر زي ما انت شايف بيكون عندك فيديو تعريفي بيه، هو بيعرف نفسه فيه، وبيكون عندك السكيدجول بتاعه امتى يكون فاضي تقدر تحجز معاه الليسون او الدرس اللي انت عايز تاخده. ولو عجبك اي تيتشر مثلا او عجبك كذا حد وانت عايز تفاضل ما بينهم، تقدر تحطهم كلهم في الفيفوريت. بعد كده بتروح على الفلترز للفيفوريت تيتشرز مثلا وتشوف الفيديوز بتاعتهم وتختار التيتشر اللي انت هتحس ان انت مرتاح له اكتر. Hello. Before we get started today, I want to take the time to say thank you so much for watching my video. برضو واحده من المميزات التانية انك تقدر تكلم التيتشر قبل ما تحجز الليسون وتحدد معاه ايه الاوبجكتيفز او ايه الحاجات اللي انت محتاج تشتغل عليها، بحيث يبقى هو عنده معلومه او يحدد اذا كان هو هيقدر يساعدك في السكيلز او في الحاجات اللي انت عايز تكتسبها ولا لا. يعني مثال اهو، انا دخلت لمستر عمر قلت له I'm a medical student at my final year and I'm coming to the US for training in the next month. I would love to have a conversation about effective communication, learning about the culture and social norms, increasing my confidence in speaking and improving my English skill. يعني حبيت افهمه ان انا عايز اهاف اشات معاه او ان انا اتكلم معاه في ازاي اطور من مهارات التواصل بالنسبه لي باللغه الانجليزيه. ودي كانت حاجه مهمه جدا بالنسبه لي قبل ما اطلع الليكتشر. برضو من الحاجات المميزه جدا في الويب سايت انه في جروب كورسز، يعني تقدر تحضر جروب كورس ويكون في مثلا زي توبيك او موضوع انتوا بتحضروا عنه وتتكلموا فيه مع بعض. ده برضو بيساعد في الديفلوبمنت اوف سبيكينج سكيلز بالذات، ويحسن جدا مهارات الكلام ذات نفسها، لان هو من اصعب السكيلز اللي انت تكتسبها اللغه هي ان انت تتكلم. لان معظمنا لما بيجي يتكلم انجلش بيفكر ان ارابيك او بيفكر بالعربي ويترجم الكلام للانجليزي. انت عايز تشيفت يور مايند او تعمل سويتش كده ان انت بس بتفكر بالانجليزي مش بتترجم، عشان الكلام ما يقفش منك في النص. برضو من الميزات اللي موجوده في الويب سايت ان انت تقدر بسرعه، يعني من غير ما تخش بروفايل انك تسمع الانترودكشن فيديو بتاع تيتشر من غير ما تخش على صفحته. تقدر تسمعه، لو عجبك تخش على الصفحه تعرف اكتر عن الاسعار بتاعته وكده يعني. ومن مميزات الابلكيشن ده ان انت من اول $5 تقدر تتكلم مع نيتيف سبيكر في امريكا او في بريطانيا، فدي تعتبر من المميزات الجميله جدا في الابلكيشن. وانت تقدر حتى تحجز ترايل معاه ب $6 او ب $5، يعني حوالي 250 جنيه. فدي ميزه مش موجوده في ابلكيشنز تانية كتير. من مميزات برضو البرنامج انه بيديك كذا اختيار للكلاس روم او للحصه انت عايز تعملها على الانتجريتد كلاس روم في الويب سايت ذات نفسه، او على زوم او على سكايب زي ما تحب، وعلى حسب برضو اتفاقك مع المدرس او التيتشر وكده. فدي تعتبر ميزه حلوه جدا في الويب سايت. برضو في شويه اوبشنز حلوين هنا، زي انك تقدر ترفع ماتيريالز للتيتشر، او تقدر برضو لو هو مكلفك مثلا بهوم وورك او حاجه تقدر ترفعه له. تقدر تاخد نوتس عادي جدا، تيك نوت تكتبهم هنا تعملهم تايبنج. وبرضو من المميزات انك تقدر تعمل زي تيست او تقدر تتشيك الديفايس بتاعك، الميكروفون شغال تمام، الكاميرا، قبل الكلاس عشان ما تضيعش وقت من الوقت بتاع الحصه اللي انت المفروض هتاخدها. فبجد الابلكيشن كاكسبيرينس جميل جدا. Hello, can you hear me? Hello Mr. Omar, yes I can hear you. Perfect. How are you today? I'm fine. Okay, well, it's a pleasure to meet you, first of all. Like I said, my name is Omar. I am from California, the United States, and right now I live in Mexico. I'm an English teacher here, and that is what I do. It's an honor to meet you. Do you know anything about this country, about Mexico? I know a little bit about Mexico. I know about tacos, I think. It's a famous food. I know about maybe from the movies more than anything. Okay, yes, I see. Okay, very good. And okay, so give me a little introduction of yourself. I know you told me a little bit about you, a medical student in Egypt. And what else? I am a medical student in Egypt in my final year as a medical student, and I am planning to travel to the US. I took US MLE exams for the doctor's license in the US, and I'm planning to travel next month to have 3 months training in hospitals in the US. Oh wow! Is that going to be like your practice or something? Yeah, it's a practice, and it's added to my CV, so I can match in my favorite specialty
there. Oh wow, okay. So this is going to be the first time that you go to the US? Yeah, it's my first time to go to US. I'm excited Right, but a little very bit good. nervous. Okay, well it's Yeah. all right. I think it's just well the nerves of going, right? In this case. Yeah. But it's all right. So you're going to be in the US for this amount of time and then you're going to go back to Egypt. Am I right? Yeah, I'm going back to Egypt to finish my last year. Then I am going to apply for something called Match, which categorizes us into specialties as internal Okay, medicine, I see. pediatric, neurosurgery, these specialities of medicine. It depends on your scores, on your certifications. Okay, I see. All right. How long have you been practicing English for? For how much time? And what would you say it's easier for you to speak English, to listen, to read, or to write? Listening is the easiest thing. I understand everything. The easiest thing. But the Okay, most very difficult for me is speaking. is speaking. Okay. TV shows or series. Do you watch anything like that? Yeah, I love TV shows. I love a lot of series. This is what make my English improve in the first place. I listen to a lot of movies. Every movie I listen to in English, especially Hollywood. All right, A lot very of good. movies. Like, which ones do you like to watch? I like to watch action movies like Marvel series, Marvel movies, all Marvel movies. Also, I have seen series like Peaky Blinders, like The Punisher. Furniture as well. All right, very, very good. All right, and when you watch these, do you like to put on subtitles or no subtitles? No subtitles. I prefer to focus with the scenes and with the filming. The subtitle takes half of the joy. You can't Yes, concentrate on two things at the same time. So if you are concentrating on the subtitles, you lost half of the joy of the movie. Okay, I see. So that's why. All right. Okay, tell me a little bit about your daily routine now. How is it like? I'm an intern doctor at Tanta University Hospital, so I wake up at 8 a.m. Maybe I have some work to do. Then I go home at 2 p.m. Mostly I have breakfast before going to the work. After coming back, I might stay with my wife for an hour or two, watch some movies, have lunch. Then I study for the upcoming elective or training in the US. I prepare my papers and do a little bit research about staying there, the accommodation, the communication, all this stuff, and maybe some reading in the evening, and I go to bed around 10 p.m. 10 p.m. Okay, very good. So that's a normal day. And how about like in the weekend? I also study at the weekends. Because I have so much pressure in this time because of the elective or the traveling. Maybe at the weekends I'm not as usual. As usual. All right. Very, very good. Okay, what are other? Have you ever been to other countries before? Visited another place? Yeah, I was born in Saudi Arabia. In Saudi Arabia. I'm okay. Egyptian, but I was born in Saudi Arabia and lived there for 18 years. 18 years. Oh wow, that is quite amazing. And why did you move to Egypt? I moved to Egypt because of education. Education in Saudi Arabia is very expensive and you cannot enter the universities there. So I come to Egypt to be a doctor. Questions. What do you think about my level or my pronunciation, my speaking capabilities? Am I good or moderate? It's good. I would say it's really good. The thing is that here we're having this very short conversation that we had. It's like in the comfort zone, right? It's very different when you practice English here or compared to like when you have a meeting or an exam or you're talking to your boss, because that's where you get nervous and that's where you can see most of the mistakes that you don't know that you have, but they're there. So maybe in the future, the idea also is to get you outside of your comfort zone. Yeah. In the way that I can see most of your common mistakes, right? But in general, it's good. It's good because I understand you. Your pace is not slow. It's not that slow. And it's understandable. And yes, there is an accent, but everybody has a different accent depending on where they're from. Yeah. To change your pronunciation is the longest because it's a habit of the tongue
talking so many years in this way, right? It's a pleasure, and enjoy your afternoon then, and I'll see you soon. All right? Thank you so much. See you soon. Okay. Bye-bye. طبعا اختيارك للتيتشر او المدرس اللي انت هتتكلم معاه ده مهم جدا، ان انت تشوف البروفايل بتاعه وتشوف الريتنجز، الناس مدياله تقييمات عامله ازاي. وبرده لو هو نيتيف سبيكر فدي بتكون حاجه افضل كمان، لان انت مع الوقت هتلقط كمان الاكسنت. والميزه في الموقع ان هو توتالي اونلاين، يعني انت هتاخد الدرس من البيت، ودي ميزه كويسه جدا. مفيش تضييع وقت في ان انت تروح تاخد كورس او ترجع. برده كونك 1 تو 1 تيتشر، انت مع المدرس على طول، الكونفرزيشن معاك على طول، يقدر يصحح لك الاخطاء بتاعتك، يقول لك ايه نقط ضعف اللي انت محتاج تشتغل عليها. فبرضه في ميزه مهمه جدا، وهي ان الليسونز او الحصص متفصله عليك انت على حسب سرعه تعلمك. يعني انت تقدر تمشي بسرعه او تعلي الريتم او تقلل الريتم، سواء كنت بتحضر لامتحان زي التويفل او الايلتس او غيرها من امتحان اللغات التانية. هتلاقي مدرسين كتير متخصصين في التدريس او متخصصين في ان هم يأهلوك للامتحانات دي على ابلكيشن ايتوكي. ودي حاجه مهمه جدا، لان شهاده التويفل هتحتاجها في الالكتيفز، او ممكن تحتاجها بعد كده لو انت عايز تطلع ريسيرش في بعض البوزيشنز بتحتاج تويفل. برضو لو انت بتتعلم الماني هتلاقي حصص يعتبر رخيصه جدا، ممكن ارخص من كورسات موجوده في مصر هنا. فالابلكيشن حرفيا مفيد جدا، وانصح اي حد يجربه ولو لمره واحده. اوفر اول اكسبيرينس، انا انبسطت الصراحه من الاكسبيرينس اللي خدتها من خلال ايتوكي. حتى هم برضو مشكورين، اتواصلت معاهم وعملوا لنا زي برومو كود هتلاقيه موجود تحت في الديسكريبشن، وهو انت لو شحنت اول $10 في الويب سايت يديك $5 عليهم هديه. واحنا اتكلمنا عن مميزات كتيره جدا للويب سايت، بس برضو ده ما يمنعش ان في بعض العيوب، وهو ان في تيتشرز نوت كواليفايد انف او مش كويسين انف. فانت برضو تركز في الريتنج بتاع التيتشر اللي انت تاخد معاه الحصه. والابلكيشن مش محصور بس على انك تتعلم فيه اللغه الانجليزيه، في اكتر من 150 لغه على الابلكيشن. يعني انا حابب برضو الفتره اللي جايه احاول اتعلم اسبانيش، لانها برضو تعتبر من اللغات المنتشره جدا في العالم، موجوده كتير جدا بره، فانا حابب برضو اتعلمها. لكن انا لسه يعتبر تحت البيجنر فيها، ما اعرفش فيها اي حاجه. فبرضو لو اتعلمت شويه اسبانيش كده هبقى اشارك معاكم تجربتي في الليرنينج سبانيش يعني. ولو انت واخد موضوع انك تطور من لغتك الانجليزيه او اي لغه تانية بجديه، انصحك جدا بانك تجرب ابلكيشن ايتوكي ولو حتى حصه واحده بس، لان هو حرفيا فرق معايا كتير، وانا واثق انه اكيد هيفرق معاك برضه. حتى انت ممكن في الحصه اللي هتجربها دي تخلي التيتشر يحدد لك نقاط ضعفك اللي انت محتاج تشتغل عليها، وتشتغل عليهم انت لوحدك. ولو انت طالب طب وبتفكر تسافر بره وتاخد رحله اليو اس ميلي ستيب 1 او المعادله الامريكيه، فانا كنت عملت فيديو عنها قبل كده بتكلم فيه عن رحلتي كلها وعن الريسورسز والمصادر اللي استخدمتها اثناء تحضيري لليو اس ميلي ستيب 1. هتلاقي الفيديو ده هنا.